الناس، كي دايرين؟ كي درتو مع الصهد؟ كي دايرين مع هاد الحرارة هادي؟ اليوم في هاد la vidéo غن partager معكم واحد الخريجه خفيفه. كنت مشيت نتقدى شي حاجة للدار، غنديكم معايا. غن partager معكم شنو خديت. هنايا البنات خديت هاد les produits هادو congelés، كناخذهم من عند واحد المحل كيجيب هادشي زوين بزاف وكينفعوني surtout دابا في الصيف، اولا اللي عندها الوليدات في الصيف دابا ما كيبغيوش ياكلوا، راكم عارفين الدراري الصغار. هادو صراحة ال qualité ديالهم زوينة premium، surtout هاد la marque هادي دو اللي غادي ن partager معكم دابا. عندهم داكشي زوين ولذيذ الصراحه. الا جربتهم راه غادي تعتمدوهم. المهم انا هادو كناخذهم في الصيف، surtout كنديرهم مع les salades هكا، les sandwichs، الا كنتي غادي تمشي للبحر ولا شي حاجه، les lunch box ولا، كيساعدوا بزاف وكيسهلوا عليا القضية و en même temps لذاذ كما قلت لكم. و les prix ديالهم كل حاجة وشحال دايره. المهم كاين 78 درهم كاين، ولكن هادو راه فيهم كيلو، زعما فيهم quantité. كاين 78، كاين 80، 90، 100. المهم انت غادا راه عندهم واحد la page الا بغيتو تدخلوا تشوفوا les prix ديالهم وداكشي. المهم داكشي زوين. انا كنت déjà خديت من عندهم هادو بحال les potatoes، هادو فيهم الفرماج لداخل، الموتزا وفلفله حاره. اللوغو ديالهم زوين وداكشي هكا معلك وزوين الصراحه. شكرتهم لكم بزاف حيت عجبوني، حيت خديت pas mal de fois من عندهم وكيصوفيو. كاين هادو اللي هاد البطاطا حتى هي كاين الاشكال والانواع ديالها، كل وحده والشكل ديالها كي داير. كاينين les frites اللي كيديروهم هكا، اللي عندهم ال air fryer وكيبغيو يديروها هكا، ولا حتى في الفران راكم تقدروا تخدموهم. كاين الحار، كاين اللي حارين، اللي بغيتو كاينين. صافي كاين حتى هذا الشكل هذا اول مرة خديتو، هذا حار crispy زوين، درتو في واحد la salade غادي ن partager ها معكم هنايا. صاوبتها في الغدا حيت راكم عارفين دابا مع الصهد صراحة ما بقيناش قادين كاع ناكلو. المهم صاوبت واحد la salade غادي ن partager ها معكم. هاد la salade البنات ولات عندي معتمده، surtout دابا في الصيف. انا ديما كندير صراحة les salades، mais دابا اكثر. صاوبت لها واحد la sauce زوينة ولذيذه بزاف غادي ن partager ها معكم. والخضار اولا les fruits اللي تقدروا ديروا اي حاجة بغيتو، الحاجات اللي كيكونوا عندكم. تقدروا تزيدوا معاهم التفاح، تقدروا تزيدوا معاهم الشهديه، ال mangue، اي حاجة عندكم تقدروا تخلطوهم. الا كان كيعجبكم المالح والحلو غتجي رائعه. البنات شنو غادي نحتاجو فيها؟ غنحتاجو فيها الموطارد، غنحتاجو فيها العسل، غنحتاجو الحامض، وغنحتاجو ال basilic الحبق. اللي عندها الحبق طري ديرو. وغنحتاجو فيه الكركاع. غادي ندير انايا واحد ال quantité نتاع الكركاعات. المهم غادي نحاول ندير هادو باش يطحنوا لي، غنغسلهم صافي، غندوزهم هنايا باش يجوني ساهلين في الطحين ديالهم. غادي نعصر حامضه، داك يطيح لكم العظمة البنات حيت غيمررها. درت البنات هنايا معلقه صغيرة ديال كسميتو ديال la moutarde، درت دوك الكريكيعات، نص حامضه، معلقه صغيرة ديال العسل، غنزيد شوية ديال زيت الزيتون. المهم عندكم ميزانكم صافي غير شوية. غادي ندير ال basilic، عندي انايا هذا يابس هو اللي غنديرو كيجي زوين. غندير مليحة وابزار. غير شوية صافي. غادي نطحن هادشي كامل ونرجع معاكم. شوفوا كي جاتني البنات، جاتني شوية خاطره. غادي نزيد فيها شوية ديال الماء ديال ال cornichon وذوقوا نتوما، المهم عندكم ميزانكم. وغنزيد فيه شوية ديال العسل باش تعطيني شوية ديال الحلاوة. جاتني شوية حامضه. صافي وغنخلط. كتجي بنينه بزاف هاد la salade وغنيه وفيها كاع المكونات اللي تحتاجوهم في النهار. هادي تقدروا تاخذوها كغدا اولا تزيدوا معاها الخضر اللي بغيتو، تقدروا تزيدوا معاها اللوبيا شعره، تزيدوا معاها الروز بلاصة les pâtes، تفاح، المهم الحاجات اللي عندكم. وهاد la sauce البنات ضروري تجربوها. طبعا بس مسألة زي دي متعلقة بالشغل، أستاذ يحيى وصاحب الخبرة فيها. الموضوع يخصني أنا؟ هو أنا شغل هذا معاك؟ البنات شوفوا جيت كنت كنصايب هاد الحويجات هادو، كانوا عاد كيوصلوني شي حويجات كنت خديتهم من على برا، وصيت اختي وصيفطاتهم ليا. خديت شي حوايج من زارا، من نورمال، من دروني. المهم قلت نبارطاجيهم معاكم. عرفتوا ملي كتاخذوا حوايج جداد حنا البنات بعدا كنكونوا فرحانين. دابا انايا غادي نحاول نحط هادشي كل حاجة في بلاصتها، قلت علاش لا نبارطاجي معاكم هادشي. هكا اللي بغات توصي شي حد هكا يجيب لها شي حاجة ولا تاخذ فكرة على les produits اللي خديت. انا غادي نوري لكم داكشي غير vite fait هكا، غير باش تشوفوا تاخذوا فكرة. اللي عجباتها شي حاجة ولا اللي بغات تسولني على شي produit ولا شي حاجة تصيفط ليا message في انستغرام، غادي نخلي لكم انستغرام ديالي هنايا، ولا تخلي لي في les commentaires. شوفوا البنات خديت كما قلت لكم بزاف ديال les produits، بزاف نتاع les magasins. خديت من دروني، من كيكو، من زارا، من ريتشيلز، ومن نورمال واقيلا، ومن برايمارك. المهم شوفوا غادي نبدل لكم ب les produits باش نحيدهم عليا من هنايا وعاد ندوزو للحويجات الاخرين. donc نبدل لكم بميركادونا. اول حاجة خديتها من ميركادونا البنات هي هاد الزيت هادي ديال ال coco. كنت شفتها عند، كانت خداتها واحد البنت في يوتيوب سميتها فيروز وقيله. المهم شفتها هادي كيديروا بها des bains bouche، كتصلح للطياب، كتصلح للشعر، كتصلح بزاف ديال الحاجات. المهم خديت هادي صيفطتها ليا، وراه هاد les prix ديالهم راهم ماشي غاليين تما، راهم رخاصين. هذه هي الاولى. ثاني حاجة من ميركادونا، عاوتاني هذا صيفطاتو ليا اختي، هذا crème hydratante، هذه apparemment ديال le corps. صراحة عمرني ما جربتها هذه، ولكن apparemment زوينة فيها quantité كبيرة. ثاني هاد les dentifrices هادو تا هما ديال ميركادونا، تا هما زوينين، انا déjà مجرباهم زوينين هادو. وخديت هادي Acqua di Avena، هادي داير هادي بحال ال toner، هادي toner و rafraîchissante. عرفتو كنديرها لوجهي، انا déjà بديت كنخدم بها. و déjà كنهضر لكم بزاف على l'eau thermale وعلى les toners. هادي زوينة بزاف، كتغافريشيسي مزيان الوجه، surtout دابا في الصيف هادو كينفعوا. ديها معاك البحر، ديها معاك ال piscine، كتكوني خارجه ولا كيبردوا عليك، زوينين هادو. قلبوا على هاد les produits في تيك توك غادي تلقاو les avis عليهم. المهم هذه خطيرة بعدا. نبقاو في ميركادونا ديما. المهم خديت هذا صيفطاتو ليا اختي ديال l'avocado، shampoo وال masque ديالو، normalement كيرطب. هذا كيصاوب بالنسبة للشعر اللي هكا زعما ناشف وفيه les curls، هذا كيرطبو مزيان، فيه الافوكادو وفيه ال shea butter. عرفتوا ال shea butter راه بلا ما نهضر لكم عليها، راه معروفة les bienfaits ديالها. المهم هو والماسك ديالو ها مازال هنايا باقي في ال sachet، حيت كانوا تزلعوا ليا. شنو تاني خديت عاوتاني من ميركادونا، خديت هاد déodorant. هذا شفت بزاف البنات كيهضروا عليه، شوفوا كي داير، كيخرج هكا كريم. هذا شفت بزاف البنات كيهضروا عليه في تيك توك. المهم هادو des produits اللي الصراحة تيك توك اللي خلاني نشريهم. هذا قال لك crème déodorant، تقريبا بحال la crème ديال دوف. المهم انا حاولت ناخذ هذه غادي نجربها. البنات كما قلت لكم الا كنتو باغيين les avis على هاد les produits هادي خليو لي ال message لتحت، اولا سولوا ولا صيفطوا ليا في انستغرام. المهم هادو هما je crois الحويجات اللي خديتهم من ميركادونا. لا باقي عاد مازال خديت هاد الزويته هادي ديال الزويته ديال اللوز. هادو حتى هما كيهضروا عليهم les avis positifs بزاف. حاولت ناخذ هادي، كنت باغية حتى ديال الارغان وديال الازير، ولكن صيفطات ليا غير هادي، ما عرفتش. المهم صيفطات ليا هادي غنتيستيها بعدا، هي والماسك ديالها. الماسك هذا ديال argan oil، je crois la même marque. Voilà هذا مازال ما شوف الريحة ديالو زوينة. هذا كنت déjà جربته الصراحة، كنت déjà خديته من المغرب. كيرطب مزيان الشعر، كنت خديته جوج المرات نعقل هذه شحال شوية واحد صافي un bon moment، وكيرطب الشعر مزيان وما غاليش بزاف. هذا وقيله دار شي 3 اورو واقيلا الا كان غالي. صافي je crois هادشي اللي خديت من ميركادونا. Les produits ديالهم صراحة زوينين بزاف. كنت déjà مبارطاجيه معكم البنات هذاك Deliplus ديالي اللي كنخدم به، ديال اللي كيحمي الشعر من الحرارة هذا، وصدق لي واعر. انا كنت قلت لكم عليه ديما، كنت كنهضر لكم عليه. فيه من تحت الزيت ومن الفوق ال produit، كتمخضيه بحال هكا وكتصاوبي به الشعر. عرفتو كيعطي واحد ال shine للشعر وكيعطي واحد اللمعة خطيرة. البنات دابا ندوزو للحويجات اللي خديت من نورمال. اغلبية هنايا سقاطه. غادي نوريكم المهم الحوايج المهمين اللي زعما يقدروا يفيدوكم ويعجبوكم. اول حاجة خديت le fameux هذا ديال دوف، ما كاينش في المغرب، قلبت عليه بزاف. المهم لقيتو تما. الريحة ديالو خطيرة و la texture ديالو زوينة بزاف، وكي hydrater وكيخرج la peau رطبه رطبه رطبه، عرفتو خطير خطير. ما عرفتش les produits ديال برا كيجيوني، ما عرفتش علاش ما كنلقاوش بحالهم هنايا في المغرب. المهم هذا je crois دايرينو ب ال gommage داك l'exfoliant اللي فيه، وقيله دايرينه بالروز مطحون. المهم انا غادي نقلب ولا لقيت شي طريقه زوينة غادي نبارطاجيها معكم، زعما طريقه طبيعية. المهم خديت هذا، خديت معاه هاد ال shower mousse هادي ديال دوف حتى هي. هادي كتخرج موس، كتمخدوها بحال هكا كتخرج موس بحال الموس ديال la laque. شفتوا كي كتخرج زوينة. دابا هادي كديري بها، كدوشي بها، كدهنيها بحال شي موس ديال بحال les mousses هادو shower mousse، كدوزي بها على le corps ديالك هكا بشي fleur de douche ولا، وكتخرجي الريحة ديالها رائعة. دابا نحيد هادشي. نكملوا. المهم ها هي البنات اللي الا بغيتو تصوروها راه فيها بزاف ديال les goûts. كاين هذا، كاين ديال الشيا وزيت الارغان، وكاين ديال ال coconut. بقاو في دوف. خديت هذا ال body lotion هذا ديال دوف حتى هو، حتى هذا crème hydratante. شوفوا الاخر ديالو كي داير، جاي ماشي transparent، جاي rose حتى هو لداخل rose، كيخرج rose. L'hydratation ديالهم هادو ديال دوف زوينين. انا اي produit ديال دوف كيعجبني، ما عرفتش. المهم دوف عندهم les produits زوينين بزاف. شنو تاني؟ خديت هذا. شوفوا هادو ديال غارني منين كتجيبيهم من برا ولا كتشريهم على شي مول المحل اللي كيجيب السلعة من برا، ما كتكونش نفس الفعالية ديال هذاك اللي كيتباع في مرجان ولا اللي كيتباع مكتوب بالعربية، اللي كيكون مخدوم في مصر واقيلا. هذا مكتوبة فيه Fructis، شفتوها؟ اسمع شوف Fructis. الاخرين ما كتكونش مكتوبة فيهم بحال هكذا، وهادو كيكونوا فعالين اكثر. المهم انا حاولت ناخذ هذا هاد المرة ديال l'aloe vera، déjà واخده منه، ولكن واخده زعما هنايا ديال المغرب. هادو زوينين، انايا هادو عندي ديما خصهم يكونوا عندي، ما كيخطاونيش. شنو تاني؟ واحد الحاجة مهمة اللي خديتها وكنت باغية ناخذها، كتباع مرة في ميركادونا مرة في نورمال، هي هاد ايكو ستايل. هذا راه معروف مشهور viral في تيك توك. هذا جيل كتصاوبي به الشعر هكا ملي كتبغي تصاوبي شي مشيطه في شعرك ولا هذا. كيفيكسي الشعر. والحاجة اللي زوينة فيه انه منين صافي منين غادي تبغي تجي تحلي شعرك ولا ما كيبقاش واقف هكذاك بحال la laque، هذا عادي كيولي شعرك عادي بحال الا ما درتيش كاع هاد ال fixateur هذا. وزوين هذا عامر وفيه حتى les vitamines، هذا فيه l'huile d'argan، فيه المهم هذا مخدوم ب l'huile d'argan، argan oil. شنو ثاني؟ هادي ديال ميركادونا، هادي crème de corps حتى هي، وكريم ديال اليدين حتى هي، شفتها قالك عندها واحد l'hydratation intense. هادي ديال اليدين غنجربها ونرد عليكم، مخدومة بزيت الزيتون. صافي après داكشي ديال السقاطه. ندوزو ل المهم دروي. خديت واحد البارفان كان في خاطري وكان عاجبني بزاف. انا les parfums ما عرفتش كنلقى ناخذ 4 5 مرة واحدة، mais قلت ما نتهورش ناخذ الحاجات الاخرين اللي خاصني en même temps، وناخذ هاد البارفان هذا. كنت شميته الصراحة وعجبني. هو تدا هذا ديال فالنتينو، هذا ديال Coral Fantasy، Born in Roma Coral Fantasy. هذا فيه الريحة ديال الصيف، فيه الريحة ديال la fraîcheur، فيه الريحة ديال الريحات اللي باردين واللي fruitées في الصيف. المهم خديت هذا باش ما نطولش عليكم في الفيديو، ومن بعد ندير لكم reviews. من كيكو عاوتاني خديت واحد ال rouge à lèvres، هذا ديال كيكو، هذا la teinte lip gloss، هذا 20. نوري لكم ها هو هذا اللون ديال واعر الصراحة صدق. شنو عاوتاني؟ وخديت معاه هاد ال blush هذا، هاد اللون هو اللي عجبني، هاد ال numéro 5. الا بغيت غير نبارطاجي معكم انا الحويجات اللي خديت. après الا عجبتكم هاد la vidéo قولوا لي ندير لكم review عليهم. شنو الصراحة خديت هاد ال sac هذا، المهم ما غاديش نحلو، sac كبير هذا كيصلح la salle، كيصلح دي معاك البحر وكلشي، فيه فيكتوريا سيكريت مارك. خديت هاد les sandales هادو زوينين الصراحة، confortables وزوينين و la qualité ديالهم زوينة، هكا تلبسيهم دوزي بهم الصيف ولا. خديت هادو من بريمارك صراحة كناخذ من تما les basiques. خديت عندهم عاوتاني les تيشيرتات ديال التحت، les débardeurs، داكشي ال basique، هكا les shorts وداكشي، عندهم هادشي بزاف. هادو هما و تقاشر بطبيعة الحال ما نسايهمش من بريمارك. شنو باقي لنا هنايا؟ خديت هاد nude collection ديال زارا، كيجيو بحال هكذا، كيجيو فيها 4 ديال les coffrets، هو coffret فيها 4 ديال الحبات لداخل. الريحة ديالهم رائعة الصراحة، عجبوني. شوفوا كيجيو بحال هكا. شوفوا هاد les produits تقدروا تلقاوهم حتى هنايا في المغرب، راه كاينين في زارا، تقدروا تكومونديهم يجيوكم حتى للدار. انا حاولت ناخذ هادو حيت صغيورين كيجيو في les sacs، عندي les sacs صغار، هادو يجيوني في les sacs. الريحة ديالهم زوينة بزاف. المهم بغيت نبارطاجي معكم هاد الشيء هكا، اللي بغات انسبيرا واللي باغية تشري شي حاجة les achats ديال الصيف، تاخذ فكرة على داكشي اللي خديت انايا وصافي، ماشي زعما شي حاجة. بحال كبير خديت واحد les espas، المهم نوريكم وحده هكا vite fait. خديت هادو، اللوين ديالهم رائع، فن عجباتني، حمقاتني انايا هادي بولاند بير. بانت لي شوية كبيرة، المهم كومونديت la taille 38، جاتني شوية ما عرفتش، بانت لي شوية كبيرة، مازال ما لبستهاش صراحة دابا الصهد. بقاو في زارا البنات. نوريكم ال sac اللي كومونديت هو هذا، نوريكم هو هذا. الا عقلتوا واحد la vidéo كنت صورتها معكم قبل، قلت لكم راني كنختار واحد les sacs من زارا بغيت ناخذهم للصيف. خديت هذا cute فن فن فن، حمقني. المهم هذا هو ال préféré ديالي في هاد les achats كاع اللي درت. زوين زوين فن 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 رائع، ما دايرش بزاف، ماشي بحال هذوك الصغيورين اللي كاع خداوهم دوك les marrons، عرفتوهم دوك هكا. هذا صغير، ما صغير ما كبير، moyen، يهز بزاف و en même temps كيجي كشخه، كيجي زوين، كيجي مع كلشي. حبيته، عجبني بزاف. شوفوا قولوا لي الراي ديالكم كي جاكم. بنات خديت هذا ديال ريتشول الصغيور، راكم عارفينه le fameux هذا الاحمر، الريحة ديالو زوينة. خديت هذا وخديت معاه هاد الجديدة هذه اللي خرجات دابا ديال زاكورا، هذه كانت édition limitée، دابا راهم خرجوها ولات كتكون ديما في ال magasin. المهم هذاك راكم عارفينه الاحمر، غادي نوريكم غير هذا. شوفوا بعدا ال packaging ديالو كي داير. فيه la crème، فيه ال shower foam بحال هذيك اللي وريت لكم قبله ديال دوف، فيه ال body scrub، فيه crème de corps، وفيه huile de corps، huile de corps. ها هما شوفوا هادي miniature راهم صغيورين. شوفي هادي زويته، هادي هكا في الصيف في البحر ولا كدهنيها هكا، فيها des paillettes cute. شنو ثاني كاين؟ كاين هاد الفوم هذا بحال ديك la mousse de douche، هادي اللي وريت لكم قبيلة. شوف كاين scrub، هذا crème de corps، وفيه scrub. المهم les scrubs والكريم راهم فيهم زعما دقيقين، فيهم quantité. شوفوا ها هو هذا اللي بغات ولا شي حاجة سكرينيوه، راهم ما غاليينش في l'Europe. اللي بغات تاخذو ولا توصي شي واحد يجيبو ليها، راهم ما غاليينش بزاف. صافي شكون هذا ما كان. صافي هادشي اللي كاين، هادشي اللي كاين. المهم كما قلت لكم البنات، اللي عجبتها شي حاجة ولا بغات تسولني على شي produit ولا شي حاجة، ما تنسايش تخلي لي في les commentaires، ودوزو عندي الانستغرام هكا باش تشوفوا les outfits وداكشي اللي غادي نبقى ندير لكم مع surtout مع ال sac اللي شريت جديد حيت عجبني.